همسة شو تصير منك؟ همسة حبيبتك؟ هل انتم متزوجين؟ ايوته بتكم؟ السلام عليكم، شلونكم، شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. طبعا هاي الحلقة صار لكم سنين منتظرينها، واجا الوقت اللي نحكي لكم به. همسة شو تصير من عندك؟ ايوته بتكم لو لا؟ هل انتم متزوجين؟ فهواي من الاسئلة اللي دزيتوا لي اياها راح نجاوبكم عليها. شو تقولين همسة؟ اكيد انا كلش متحمسة وحابة هاي الحلقة لان انا راح تخلص من هواي اسئلة. اي والله. فخلوا like واشتراك ويلا خلينا نبلش. يلا. حبايب قلبي، شاهدوا الحلقة للنهاية وما راح تتندمون، اكيد راح تستمتعون بهذا الفيديو. خليكم ويانا وخلينا نشوف اول سؤال. يلا. شنو مقررين تسوون بهاي السنة 2024؟ اول بداية انت جاوبي. okay، اني مقررة اروح اسكن اربيل. حلو والله العظيم، قبل شوية سولف بيها وبدون ما شايفين هذا السؤال. صح. وانا مقرر، عندي اهداف ببالي ان شاء الله تتحقق ان شاء الله بسنة 2024، واكيد راح اظهرها لكم ان شاء الله. ان شاء الله. همسة طالبه جامعية ويا مرحلة؟ انا جاوب عنها. همسة موظفة. همسة ايش قد عمرك؟ كرار الي السؤال مو الك. ها يلا okay. احنا البنات ما نحب نعطي اعمارنا، احنا اعمارنا لو تصير بال100 احنا نقول ولا شيء. عود ليش؟ ما اعرف، هاي كلها البنات هيك. يعني غير اكو سبب مقنع حتى اقتنع بيه اني؟ لا ماكو سبب مقنع، بس احنا ما نحب يعني نظهر هذا الشيء اذا كنا صغار او كبار، اهم شيء شخصيتنا. لازم نشوف كم حل. يلا. شلون تعرفت على همسة وشلون صارت عندك جرأة تطلع على اليوتيوب؟ شوفوا خلينا نحكي لكم شوية. انا كنت طالع بالمول، فشافتني همسة، اجتني قالت لي هلو كرار، انا من متابعينك وكلش معجبه بيك، ممكن صوره؟ فقلت لها براحتك اخذي. اخذت الصورة، هي سوت لي tag على انستا، تورطت رجعت ثاني. يوه. كرار انا متعلقه بيك من زمان، وانا كنت اعلق لك على اليوتيوب. عزه. وبس اريد اتواصل وياك وشفتك بالصدفة. يوه. فقلت لها عيني ابتعدي عني، انا رجال بشغلي وما له علاقة بسوالف البنات. فقالت لي كرار اترجاك بس تقبل من عندي لقاء واحد احكي لك اللي بقلبي. يوه يوه. فهي حكت اللي بقلبي. جذب والله جذب. خلنا نكمل. والنبي جذب، ليش هيك؟ فهي حكت اللي بقلبها. يا عزه. فحسيتها انهضمت بداخلها، وهاي بعدين قالت لي واني يعني احب الاعلام وما ادري شنو، فطلعتها وياي بفيديو لو هي كلبت لي ولطشت لي لطش. ليش تكذب؟ ليش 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 ليش؟ ابو شاهين تحياتي حبيبي. لا كذب. تعرفنا لا والله شقه وياكم من خلال التصويرات. شنو اكثر موقف محرج صار وياك ويا همسة؟ okay، بالنسبة لي انا الموقف المحرج صار قبل كم يوم. جاي امشي هيك بالشارع، بالمتنزه والله، جت بنيه صغيرونه تركض علي، فباستني البنية وسلمت علي. انا ايش عبالي؟ بيدها ورده هي. اي بيدها ورده، ايش عبالي؟ عبالي ورده راح تعطيني اياها. قلت لها حبيبتي شكرا. انا ويا التقديم مال ايدي هي البنية شردت لي. اخذت الورده وشردت، طفله صغيرة. فهي قدام العالم بقت بموقف. وانا الموقف مالتي دخلت اريد اجيب شاحنة من الغرفة، الغرفة هاي ابوي نايم بيها، فالقلوب طافي، ما شغلته خاف يقعد ابوي. من اخذت الشاحنة وطلعت سحقت على رجله، قال اخ يا ابن الكلب. لو مشغل القلوب احسن. كرار ايش قد عمرك؟ عمري 27 سنة، مواليد 1997. هاي شنو هاي كرار؟ شو كلها رقم سبعات؟ 27 97. اي والله. حلو. حلو. ايوته شو تصير منك؟ ايوته تصير بنت اخوه الكرار، وهي كلش متعلقه بينا لان احنا من اول ما بدينا بالتصوير ولحد اليوم، من كانت baby لي هسه كبرت هي ويانا بالتصوير، وهسه ابد ما تقدر تفارقنا. يعني تحسون احنا من نريد نطلع لو يخلوها تاخذوها لغير مكان لو نبقيها نايمة ونروح هيك يعني نشرد. اي والله. فايوته تصير بنت اخوي. تحياتي حبيبتي ايوته. I love you mom. شلونكم كرار وهمسة؟ انا اخوكم صانع محتوى افلام من ميسان، وحبيت اشارك اول مرة سؤالي، ليش انقطعتوا عن حسين العلي وبالاخص كرار؟ انتم ظهرتوا سويه في مجال يوتيوب، ليش ما نشوفكم سويه؟ طبعا انا هواي انسال هذا السؤال والناس عبالها انه زعلان ويا حسين، انا ما عندي شيء، يوميا نطلع سوا، ناكل سوا، نشرب سوا، اي خلاف ما عندنا والله العظيم. وشغله ثانية، حسين عنده شغل، يعني عنده محل ملتزم به، واخذ له فترة ترك اليوتيوب. فهسه ان شاء الله راح يرجع بقوة، واكيد راح تشوفونا سوا وما عندنا اي شيء. حسين اخوي وعلى راسي، حبيب ابو علي، تحياتي. همسة راح تكمل وياك بالقناة وما تتركها بالمستقبل؟ طبعا هذا الشيء بيد رب العالمين سبحانه وتعالى. اكيد بيد رب العالمين سبحانه وتعالى، وما نعرف ايش راح يصير بالمستقبل. همسة اني حبيبه كرار. وينها؟ كرار ايش بيك نزيه؟ ترى هو تعليق ومبين كذب. شلون عرفتي؟ انا اقول لك شلون، لان مخليه سمايل، واحد يضحك واحد يبكي. همسة منو اكثر شخص تثقين به ما عدا كرار؟ الاشخاص المقربين هي بس امي، واذا اشخاص يعني عاديين ولا واحد. حلو. همسة تعرف تطبخ وتسوي خوش طبخ لو لا؟ اني ما راح تجاوب، راح تخلي هذا السؤال الكرار. طبعا والله العظيم بدون مجاملة، همسة كل شيء تعرف تطبخ، وطبخها يجنن، يعني خاصة هاي الخفيف المقليات ما اعرف شو اسمها، يعني فد شيء والله. شكرا شكرا، خجلتني شيف همسة وياكم. شيف همسة القزمه. كرار هم ندمت على معرفة شخص غدر بيك؟ لا. معقولة؟ اي والله، لان معرفتي بالاشخاص قليله. شو حلو. دعوا لي انجح، دعوة الغريب مستجابة، ان شاء الله يا ربي تنجح وتحقق كل اهدافك، وان شاء الله يا ربي الجميع ينجح. ان شاء الله يا ربي التوفيق للجميع. كرار شنو اكلتك المفضلة؟ وهمسة شنو اكلتها المفضلة؟ okay. بالنسبة الي انا احب التمن الاحمر ويا زلاطة وشطة لازم حارة وياه، ويا سمك تقلى. حلو. اني احب الدولمة بس تكون العراقية الاصيلة. يعني شنو قصدك؟ وانا دولمتي شنو شبيها؟ شوف اصلا شوف صحيح. كمشتك كرار. لا لا يلا دولمتك. الله عليك همسة، شو تصير منك؟ زوجتك، اختك، خطيبتك، حبيبتك؟ اول شيء الكل راح تنصدم بهذا الجواب اللي راح اقوله. احنا كنا مظلومين مو؟ كلش. احنا اصدقاء واقارب، يعني عائلتي وعائلة اهل همسة اقارب، نروح عليهم ويجون علينا، واللي خلانا نستمر بهاي الفترة الطويلة وحبيتوا ثنائينا هو انتوا اعطيتونا حافز وخليتونا نستمر. صحيح. حبكم اللي خلانا نستمر ونقدم كل ما بوسعنا شيء حلو لعائلتنا الثانية هو انتم، مو صحيح؟ اي والله. ايش قد طولك وطول همسة؟ أنا طولي 152. وانا طولي 176، يعني انا اطول منك بمرتين. عزيز. انطيني قانون ببيتكم وقانون ببيت همسة. شوف القانون اللي ببيتنا احنا، اذا قلت اخ راسي او اخ رجلي قالت امي ايه من وراء الموبايل 24 ساعة كامل. والله احنا قانون ببيتنا اولهن ماكو قانون. ليش؟ لا والله احنا قانون ببيتنا بوقت العشاء من تطفي الكهرباء كل من يحافظ على ماعونه. كرار حافظ عيد ميلاد همسة، وهمسة حافظ عيد ميلادك؟ كرار عيد ميلاده يوم 1/7. يلا خلينا نشوف السؤال الثاني. ليش واني؟ والله ما حافظه. عزة. خلنا نخمن عليك يا الله. okay. 1/5؟ 1/5 شنو؟ 1/5 شنو؟ أنا 1/6. 1/6 حلو. إيه. فرق شهر واحد. لا واثنيناتنا رقم 1. ايش قد صار تعرفون بعض؟ أكيد احنا أقارب، بس جمعنا العمل صار 7 سنوات. كرار شنو الشيء اللي ما تحبه بهمسة؟ وهمسة شنو الشيء اللي ما تحبه بكرار؟ شنو؟ أنت ما تتعصبين، هذا الشيء أبد ما أحبه. يعني أنا أتعصب وهي تضحك، أنا أتعصب وهي تضحك. شوف هو نفس الجواب. راح أقول لكم فيه، أنا أكره الشيء، يعني ما أكرهه بيك غير إيه؟ عصبيتك، وهو يكره برودي. اي والله. فأنا دائما اذا هو عصبي دائما انا اكون عادي اضحك بس اباوع له عادي عادي عادي. كافي تبتز. عادي عادي. ايش قد عمر ايوته؟ 3 سنوات. كرار لو رجع بيك الزمن تنجمعون سوا لو تعوف همسة؟ والله الصراحة اكيد ننجمع سوا. كرار عندي سؤال، همسة حامل او لا؟ يا اختي انا مش متجوزة. شنو اكثر دولة تحبون تسافرون الها؟ سويسرا. ان شاء الله قريبا نروح. لو يرجع بيكم الزمن تكملون باليوتيوب لو تتركونه وتفكرون بغير مشروع؟ اعتقد جواب همسة نفس جوابي، اكيد نكمل باليوتيوب، شلون نقدر نعوفكم؟ لان محبتكم إلنا خلتنا عندنا معارف اكثر، حب الناس اكثر، عرفنا الحب والالفة اكيد عن طريق اليوتيوب. هم راح تسوون مسلسل جديد برمضان على اليوتيوب مثل طايش وعايش؟ اكيد راح نسوي واقوى. ان شاء الله انتظروا المفاجاة برمضان كلش حلوه. ولهنا خلصنا الاسئله، وان شاء الله يا ربي عجبتكم هاي الحلقه، اكيد خلصناكم من هواي اسئله. كلش هوايه. نحبكم كلش هوايه، لا تنسون ال like والاشتراك. في امان الله، bye bye. bye bye.